السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. معكم أشرف شلبي من A to Z، والحلقة 29 من الفيجوال بيزك ابليكيشن. في هذه الحلقة إن شاء الله سنتعرف على كيفية عمل restrictions أو تحديد للأشياء التي يتم إدخالها للفورم أو النموذج، وفيها سنتحكم في المدخلات التي يتم إدخالها. فهيا بنا. في الحلقة السابقة تحدثنا عن برمجة زر الآد نيو في البيانات، وقمنا بوضع بعض القيم الافتراضية في بعض الأدوات. الآن نريد الإكمال بالتحكم في المدخلات التي يتم إدخالها المستخدم داخل الأدوات. نريد اليوم إن شاء الله أن نقوم بتنفيذه سويا، البند 1 و2 و3 إن شاء الله، وفي الحلقة القادمة بإذن الله سنقوم بتكملة ب4 و5 و6. البند الأول يقول: قم بإجبار البرنامج لمنع إدخال أي قيم غير رقمية في الفات والريفرنس نمبر. يعني أنا أريد في قيمة الريفرنس نمبر REF اللي هو أداة التكست هذه أن يتم إدخال قيم رقمية فقط، وأداة الفات هذه أن تكون الأرقام أو المدخلات هنا رقمية فقط. التحكم هنا وهنا بأن تكون القيم رقمية فقط، مع إظهار رسالة تنبيه للمستخدم أو تنبه للمستخدم تنبه المستخدم إذا حدث هذا الخلل أو الخطأ مع تغيير خلفية الأداة والعنوان باللون الأحمر. عندما يقول المستخدم بإدخال قيمة خاطئة هنا، سيتم تغيير هذه الأرضية للون الأحمر وتغيير هذا النص باللون الأحمر، وكذلك هنا. ثم إعادة الوضع كما هو في حالة التصحيح. عندما يقوم بالتصحيح يعود كل شيء كما كان. كيف نقوم بتنفيذ هذا؟ فما هو الحدث الذي يمكن أن أستخدمه على هذه الأداة؟ عندي مجموعة من الأحداث. عندي حدث للتشينج. التشينج هذا حدث يحدث إذا حدث أي تغيير داخل الأداة. يعني أول ما يكتب رقم يحدث حدث التشينج، الرقم الثاني حدث التشينج، عمل باك سبيس للمسح حدث التشينج يتم تنفيذه، حط نقطة حدث التشينج. أي تغيير يحدث داخل الأداة كل لحظة يتم فيها تغيير يحدث حدث التشينج. إذا الحدث التشينج لو كتبت فيه كود للاختبار، اختبار المدخلات، سيتم تنفيذه على دائما في كل لحظة. ممكن استخدمه الثلاث احداث: البيفور ابديت وافتر ابديت والاكزيت. الثلاث احداث يتم تنفيذهم عند الهموم بالخروج من الاداة. يعني انا هنا المستخدم سيتم كتابته في الاداة يترك حتى ينتهي، وعندما يضغط على التاب في الوحدة يتم تنفيذ هذه الاحداث. هذه الأحداث الثلاث سيتم تنفيذها في حالة أنه كتب غير في شيء داخل الأداة. أما في حالة أن دخل الأداة وكما هي وهم بالخروج، حدث إكزيت فقط هو الذي يتم تنفيذه. إذا الأضمن عند تغيير أو كتابة أي شيء داخل الأداة أن أستخدم حدث الأفتر أبديت أو البيفور أبديت أو التشينج، وفي جميع الحالات حدث الإكزيت سيتم تنفيذه في حالة الخروج، يعني سواء كتب أو لم يكتب، غير أم لم يغير. أنا سوف أستخدم حدث البيفور أبديت. طبعا حدث التشينج لا داعي له أن يقوم بعمل كود يتم تنفيذه في البروسيسور في كل لحظة الشخص بيكتب داخل الأداة، يعني مجهدة لا داعي لها. أنا أتركه يكتب، وعندما يهم بالخروج سوف أختبر. أنا أريد أن أستخدم أحد الاثنين. فعندما نقوم بالضغط دبل كليك على الأداة تلقائيا سيقوم بكتابة بداية كود ريف برايفت كود ريف اللي هو الأداة اندرسكور تشينج. اختار هو اوتوماتيك حدث التشينج، وهذا تلقائيا. يعني أنا لا أريد حدث التشينج، سوف أقوم بفتح حدث افتر ابديت، وسوف أقوم بفتح حدث بيفور ابديت. قلنا حدث التشينج لا أريد تشغيله، سوف أمسح هذا. لماذا سأختار بيفور ابديت؟ لأنني أريد أن أستخدم هذا البارامتر الكانسل، وبالتالي نتعلم شيء جديد. أنا ممكن أكتب الكود هنا وممكن أكتب الكود هنا، لكن أنا سوف أستخدم هذا البارامتر، أريد أن أستخدمه لاستفادة منه، وبالتالي نتعلم شيء جديد. سوف أمسح الأفتر وسوف أستخدم البيفور. بدلا من أقوم بكتابة الكود وأخذ وقت في الكتابة، أفضل أن أقوم بشرح الكود. لذا الكود مكتوب فعليا مسبقا، تم كتابته مسبقا. هذا هو الكود
سوف أقوم بنسخه كنترول سي ووضعه هنا كنترول في وكأني بالضبط كتبته. سوف أقوم الآن بشرح الكود. الكود عبارة عن أمر اف فقط، أمر اف. ماذا قلت له في هذا الكود؟ قلت له إذا كان اف الريف دوت فاليو قيمة هذه الأداة، القيمة في هذه الأداة is numeric، هل هي رقمية؟ not يعني لا. if إذا كانت القيمة غير رقمية إذا سيتم هذا if تنفيذ الشرط if إذا كانت القيمة غير رقمية. ماذا سيقوم بفعله؟ سيقوم بتنفيذ هذه الأربع أسطر. الأربع أسطر بتقول إيه؟ LREF. إيه LREF؟ اللي هو أداة الليبل اللي هو النص. هذا النص إذا نظرنا هنا اسم هذه الأداة LREF واسم هذه الأداة REF، اسم هذه الأداة VAT واسم النص LVAT. إذا LREF فور كلر لون الكتابة أحمر، ريف اللي هي هذه الخلية، باك كلر الخلفية لونها أحمر، مسج بوكس بليز انتر ا نمبر، كانسل يساوي ترو. استخدمت كانسل هنا، كانسل يساوي ترو. ماذا تفعل كانسل يساوي ترو؟ عندما أجعل كانسل يساوي ترو يعني أنا بقول له كانسل وقف، اقف في نفس الخلية ما تخرجش، خلاص هو هيقف في الخلية وينتظر، وأنا هستفاد بيها في شيء الآن. لنقوم بالتنفيذ قمت بإدخال رقم تاب، بالفعل خرج. الآن سأقوم بكتابة رقم حرف تاب بليز انتر ا نمبر وجعل الخلفية باللون. يبقى هذا هو الجزء الأول. ما هو المطلوب ثانيا في البند الأول؟ وإعادة الوضع كما هو في حالة التصحيح، لأن أنا سوف أنفذ إذا كتب خطأ ثم أعاد التصحيح جميعها أرقام وانتقل، سوف ينتقل لك تظل الخلفية أحمر، وهذا لا أريده. أنا أريد أن يعيد الخلفية كما كان. هنا سوف أقوم باستخدام تغيير هذين السطرين لإعادتهم بوضعهم الطبيعي، ولكن سوف أستخدم الإكزيت. يبقى الآن عند الخروج كنترول سي كنترول في، نجعل ده بلاك واجعل هذا وايت. سوف أقوم بالإف 9 أو بالضغط هنا لنقوم بتنفيذ الأمر مرة أخرى ونراه خطوة ماذا سيحدث. الآن سوف أقوم بإدخال قيم رقمية وغير رقمية. أضغط التاب في لوحة المفاتيح، ذهب إلى if before update ليتحقق من الشرط. هل هو رقمي؟ بالفعل نعم هو رقمي. الفور كلر بالفعل غير الخلفية باللون الأحمر. الخطوة التي بعدها أظهر رسالة المسج بوكس. الخطوة التي بعدها كنسل ووقف في نفس الخلية. الآن سوف أعدل القيمة لتكون فقط وأضغط التاب في لوحة المفاتيح، سيذهب إلى الريف بفور أبديت ويتحقق من الشرط. هل هي ليست رقمية؟ بالفعل هي رقمية، إذا لن يقوم بتنفيذ أي سطر من هذه الأسطر. ثم ماذا يفعل بعد ذلك؟ سيذهب إلى الإكزيت. إذا في المرة الأولى لم يذهب إلى الإكزيت لأنه لم يخرج فعليا، منعوا الكنسل في كود الخروج، أعادوا مرة أخرى. فده ميزة الكنسل ترو، إن هو أوقفه في الخلية ولم ينقله لأي حدث آخر. هنا الآن عندما لم يوقفه، لم يتم تشغيل الكنسل تساوي ترو، انتقل، أخذ هذا الكود وانتقل وذهب إلى الريف عندما إكزيت يخرج. هنا غير البلاك
بالفعل أعادها مرة أخرى، وغير الخلفية للأبيض، بالفعل أعادها مرة أخرى. وبالتالي انتهينا من الكود بتنفيذ ما مطلوب في البند الأول بشكل جيد. اثنان، بدلا من ترك المستخدم يمسح ما تم كتابته خطأ حرفا حرفا وإعادة الكتابة مرة أخرى، قم بتسهيل الأمر عليه بتظليل كل ما تم كتابته. يعني أنا الآن عندما كتبنا شيء خطأ أظهر الرسالة، يلاحظ أن المؤشر وقف هنا. أنا كمستخدم ماذا سأفعل؟ سوف أقوم بالمسح بالباك سبيس خطوة بخطوة، أو أن أنا أظلل وبعدين أكتب أو أعيد تاني الكتابة أو تصحيح. هو يريد أن نعيده مع التظليل على الشيء لتسهيل الأمر بالنسبة للمستخدم. كيف سنقوم بعمل هذا؟ سوف أقوم بإضافة سطرين في البيفور. سوف أقوم كنترول سي ونأتي هنا إلى بيفور اف داخل الاف بعد أن يقوم بالتعديل أو قبل أن يقوم بالتعديل، لا شيء يعني ليس هناك مشكلة. سوف أضع هذين السطرين بس أنا أخذت خطأ، أخذت الباب. سوف أقوم بتغييرها هنا مرة واحدة. السطرين ماذا يقولون؟ أخذت خاصيتين سيل لين ستارت SEL لينس. ريف هي أداة الريفرنس نمبر، ستارت أي ابدأ من القيمة صفر يعني داخل الأداة، إلى اللينكس. لين دالة اللين للREF فاليو، لقيمة الREF. ما سيقوم بعمله هنا هو أن يبدأ التظليل أو الاختيار من صفر وينتهي بهذا الطول. سوف نرى ما الفرق. قمت الآن بكتابة 4 3 5 6 7 8 ثم تي تاب، أعطاني رسالة. انظر ماذا حدث عندما ضغطت على الرسالة وأغلقتها، أعادني إلى الخلية وظل على القيم كلها. وبالتالي الآن أصبح بالنسبة لي كمستخدم الضغط على الباك سبيس أو الديليت في وحدة المفاتيح مرة واحدة فقط، وكتابة أو تصحيح القيمة بالكيفية التي أريد. هذا هو المطلوب الثاني. كيف قمنا بتنفيذه؟ بعمل أو استخدام خاصية الستارت سيلكت ستارت وسيلكت لينكس. فهو سيقوم بسيلكت ستارت يبدأ من الصفر، وسيلكت لينكس يقوم بالتظليل على النص كله ابتداء من القيمة صفر. البند الثالث أضف أيضا شرطا بعدم السماح بإدخال أي أرقام سلبية في نفس الأداتين. إذا أنا أريد أن أقوم بوضع شرط آخر if، شرط آخر لاختبار السلبية. يبقى أنا هنا اختبرت is numeric. أنا ممكن أن أقوم بكتابة كود آخر if إذا كانت الريف دوت فاليو أصغر من صفر يعني قيمة سلبة then وينفذ هذا مرة أخرى، لكن ده طبعا تكرار. طب هل ممكن أن أعالجها بشكل أسهل وأسرع وأبسط؟ نعم. كيف؟ سأضيف شيء بسيط هنا. ما سأضيفه هنا هو هذا الجزء الذي بالأسود وهذا الجزء الذي بالأسود لنرى الفرق والتعديل. ماذا؟ if إذا كانت قيمة الريف غير رقمية أو قيمة الريف أصغر من الصفر، ماذا يفعل؟ يفعل هذا. ولكن عندي مشكلة. ما هي المشكلة؟ أن الرسالة ستظهر بليز انتر ا نمبر. المفروض رسالة بليز انتر ذا نمبر تظهر في الحالة الأولانية، أما في الحالة الثانية يقول لي بليز انتر ا بوزيتيف نمبر. لذلك سوف أقوم هنا بعمل الآتي. قبل المسج بوكس سوف أضيف شرط آخر.
ماذا سيفعل؟ سيجعل الخلفية والنص باللون الأحمر ويظلل ثم يختبر. إذا كان الريفرنس نمبر فاليو أصغر من صفر يعني قيمة سالبة، خلي الرسالة الرسالة مسج بوكس بليز انتر ا بوزيتيف نمبر. ممتاز. else ما خلاف ذلك يبقى ما هياش السبب، مش ايه السبب اخر، وهو ان هي غير رقم. المسج بوكس خليها بليز انتر ا نمبر، بليز انتر ا نمبر، ونغلق الاف باند اف. وضحت الفكره؟ اذا عملت اف داخليه، اف داخل هذه الاف الكبيره، بحيث انه فقط لان اللي هيتغير عندي هو شكل نص الرساله، اما الباقي سيتم تنفيذه كما هو. لننفذ. اخترت ناقص 3 ثم تاب بليز انتر ا بوزيتيف نمبر، وقعدني وظلل حتى اغير القيمه. كتبت قيم رقميه مع احرف. تاب بليز انتر ا نمبر، هنا غيرت النص وظلل. كتبت قيم رقميه فقط، والتاب فعلا نفذ وخرج. اذا استطعنا اليوم ان نحدد هذا الشيء. ماذا سنفعل بالنسبه للفات؟ نفس القضيه بالضبط. في الفات سوف نقوم بنسخ نفس الكود ووضعه هنا، ولكن بدلا من REF سيكون فات، وبدلا من LREF سيكون LVAT. والكود ايضا بالنسبه للفات مكتوب هنا، وسوف اترك نفس الملف مع الملحقات ان شاء الله. وستكون في الفايل، في الفايل الاكسل الكودين مكتوبين، ولكن هي نفس النظريه ونفس الاسلوب. بهذا نكون قد وصلنا الى نهايه حلقه اليوم ان شاء الله، وباذن الله في الحلقه القادمه باذن الله سوف نكمل الثلاث بنود الاخرى وننفذها سويا ان شاء الله. نراكم على بركه الله.